عمرك سألت نفسك قبل كده ليه في صورة بتيجي قدام عينيك من غير ما تاخد بالك منها، وتيجي صورة تانية تفضل محفورة في دماغك أو محفوظة؟ والسر هنا ولا في نوع الكاميرا ولا في نوع العدسة. وفي فيديو النهاردة هنتكلم عن أحد أهم أساسيات التصوير والمونتاج، فوتو كومبوزيشن. التكوين ببساطة هو ترتيب كل عنصر داخل الفريم أو داخل الكادر، مكان الشخص أو مكان الخلفية، أماكن النور أو الظل أو المساحات الفاضية. كل عنصر من دول ليه وزن بصري، وعين المشاهد بتتحرك ما بين العناصر دي في مسار معين، وانت كمصور أو فيلم ميكر تقدر تتحكم في المسار دوت وتقرر عين المشاهد هتبص على إيه أول حاجة. الفوكس بوينت او العنصر الاساسي، اول سؤال لازم تساله لنفسك قبل ما تمسك الكاميرا: ايه هو العنصر الاساسي في الصوره بتاعتي؟ هل هو شخص او منتج ولا مصدر ضوء ولا حتى ظل على الحيطه؟ العنصر الاساسي هو اكتر عنصر لازم عين المشاهد تروح عليه في الكادر او في الصوره او في مقطع الفيديو، وممكن تعمل ده باكتر من طريقه. عزل الباك جراوند، انك تزود حده العناصر او تخلي الخلفيه فيها بلور، وبنعمل كده عن طريق زياده فتحه العدسه. الالوان، تمييز العنصر بلون مختلف عن باقي العناصر، زي تغيير لون البالونه للون الاحمر عشان تبقى هي العنصر الاساسي في الصوره. المكان، وضع العنصر في سياق مختلف، فلو كان لون العنصر زي الباقي ولكن مكانه مختلف او حالته مختلفه، زي قطعه الشيبسي متكسره وباقي اللي حواليها سليم، فالعين اول حاجه هتيجي عليها. قاعده التثليث، واحدة من أشهر وأبسط قواعد التكوين. تخيل إن الكادر مقسم 3 في 3، 9 مربعات بخطين رئيسيين وخطين أفقيين. أماكن تقاطع الخطوط دي هي أكتر نقط قوة ومريحة لعين المشاهد. بدل ما تحط العنصر دايما في نص الكادر، جرب تحطه على أحد نقاط التقاطع. نستخدم الخطوط دي كمان علشان نوزن ميل الصورة، مثلا تلت الصورة للطاولة وتلت للبحر وتلت للسماء. مساحة النظر والحركة، مكان الشخص في الكادر يغير إحساس المشاهد في التكوين. بيكون غير مريح لو كان الشخص موجود في طرف الكادر وباصص أو بيتحرك ناحية نفس الطرف، لأن المساحة اللي وراه بتكون أكبر من اللي قدامه، فالمشاهد بيحس بخنقة. الصح إن احنا نسيب مساحة فاضية قدام الشخص في اتجاه نظره أو حركته. المساحة دي بتدي للصورة نفس وتخلي العين تمشي بشكل طبيعي، ودايما خلي المساحة اللي قدام الشخص أكبر من اللي في ظهره علشان تكون الصورة متوازنة وسينمائية. الخطوط الموجهة، أي خط في الصورة يقدر يشتغل كمرشد يوجه عين المشاهد على العنصر الأساسي. مثال زي خطوط الكوبري اللي توجه عينك نحو القمر، أو سكة القطر اللي وجهت عينك نحو القطار. الذكاء هنا هو استغلال الخطوط الموجودة علشان توجيه العين لحاجة معينة أو تلفت الانتباه لحاجة معينة. وبما إن الشرح لسه طويل، حبيت اللي أنا أعمل لكم سلسلة حلقات علشان ما تملش وفي نفس الوقت المعلومة تثبت. كان معاكم محمد يحيى من فريم عربي. انا اعمل فيكي ايه؟ اعمل فيكي ايه انت؟ بس انت امشي. يا ابني بتعمل ايه يا ابني؟ يا ابني كمل مالك دخل فيه. ولا في نوع العدسه. اه يا قلبي.